السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم اليوم غادي نوريكم كيفاش ديروا présentation واعرة لاي موضوع عندكم، اي موضوع عطاكم الاستاذ. نوريكم présentation كيفاش غتكون. présentation غتكون بحال هكا، هي فيها 21 pages. présentation زوينة الصراحه، فيها الرسومات، فيها كلشي. كيفاش ديروها في 5 دقائق. شي هاد ال présentation كاملة كيفاش ديرها في 5 دقائق، اي موضوع عندك. Introduction، définition de la résistance، داكشي حلاوة يا حلاوتك، حلاوة يا حلاوتك. Histoire de résistance، معادلات، كلشي غديرو في 5 دقائق ولا 10 دقائق الا طولنا كاع. المهم هاد ال présentation كيفاش غدير لها؟ غتمشي اولا غتفتح جوجل، تكتب هنايا احسن ChatGPT. غادي غتكتب له هنايا، ماشي غادي تكتب له هو يعطيك ال prompt، يعطيك كلشي، لا. تقول له بغيت prompt AI text. حاول تتبع هادشي باش تاخد افضل result ديال présentation. المهم ما ديروش على الاملاء عندي، الا كنتو كتعرفوا تكتبوا كتبوا داكشي دقيق. المهم انا كنكتب له هو كيفهم، هذا هو المهم. بغيت prompt AI text ديال présentation، ما عرفتش كتكتب هكاك ولا لا. المهم بينما كتكتبش هكاك، ديال دير متمدري لا تكتب له موضوع على تكتب résistance rési شوف كتكتب rési. المهم باش ما تغلطش في الكتابة ديال الموضوع ديالك، حيت اهم حاجة هي الموضوع ديالك، حيت ديك الساعة كتكتب résistance بالفرنسي هو كتب لي المقاومة الفرنسية. تكتب résistance électrique، ها هي résistance électrique. خويا الاملاء ما عندناش معاه حنايا، حنا ما كنعرفوش الاملاء حنايا، حنا كنعرفو نجيبو داكشي حقيقي. بغيت prompt texte ديال présentation كمتمدرس ال résistance électrique باش ندير بلا باش ندير له 10 10 parties prompt AI texte ديال présentation كمتمدرس la résistance électrique 10 parties. غتكتب بغيتها PDF ولا حتى نمشيو للموقع الاخر ونقول له بغيناها PDF. المهم غتكتب له غير ال prompt، غيكتب لك هو ال prompt بعدا باش يعطيك الموضوع حقيقي هو هذاك. كيعطيك présentation، بغيت دير السمية ديالك با كدا la date كدا، وتشد تهزها حتى هي تهزها. كيعطيك المعادلات، كيعطيك كلشي، غير حنا مبغيناش هو يعطينا كلشي. حنا هاد الكتابة كاملة غتشدها دير لها contrôle C ياك، وغتجي للموقع ديالنا شكون هو؟ هو Claude AI، هو هذا الموقع ديالنا Claude CLAIDE. المهم بغيتو موقع داكشي غتلقاوه في الرابط في الوصف. غدير له contrôle V ودير له entrée. هنا احسن موقع يمكن لك تكتب فيه présentation ديالك، هو كيعطيك présentation. عطاها لي كتابه، انا كنت زعما الا عطاها لك كتابه انا كنت زعما متوقع انه يعطيها لي كتابه، حيت ما بغيتش ما عطيتوش الالوان ديال المهم كنت باغي يعطيها لي كتابه. المهم هو عطاها لنا الموقع ماشي مشكل. حنا الا عطاها لكم كتابه زعما بقى كيكتب غتقول له بغيتها PDF ولا بغيتها على شكل موقع website، وغادي يعطيها لك هنا PDF. ولكن غادي نقول له يكتب لي هاد ال PDF مزيان. احسن موقع الصراحة باش تخدم. شوف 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 شوف، هذا كيبان لي احسن من هذاك اللي وريتكم كاع في الاول. لا هذا احسن، هذاك الشيء واعر الصراحه. هي R total ديال ال résistance، داكشي المعادلات، داكشي كامل واعر الصراحه، ولكن ما عطاناش فيه بزاف. غتقول له I want this ما ديروش على الكتابة ديالي الدراري الاخوان. I want this on this party هو عاوتاني يزيد فيها. المهم الاخوان، حنا حتى كنكتشفوا معكم وكنقادوا معكم الامور وغادي نقول لكم كيفاش تيليشارجيوها. حنا تقريبا فتنا 5 دقائق، ولكن انا كنت كندوي بزاف وكنت كنكتب في ال clavier. هادشي راه تقدر تقادو في 5 دقائق، غير انا راك عارفين الكتابة عندي انا ما عنديش مع الاملاء وداكشي ان شاء الله نتعلموا ليه، ولكن ماشي مشكل. المهم هو نعرفوا نقادو ال présentation ديالنا، نعرفوا نقادو كلشي ديالنا، هذا هو الاهم. Claude الصراحة احسن واحد، كيقاد لك ال PDF ديالك، كيقاد لك كلشي ديالك، ويقادهم لك بالالوان ويقاد لك بالتنسيقات. ولكن غادي نعطيكم موقع اخر وكيفاش ديروا تقادوا واحد اخر احسن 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 من هذا. هانتوما شنو قال لك زاد بليس. شو دابا ولات طويلة شي شوية، كاينه ما كايناش طويلة شي شوية، ولكن شوف هذا ال PDF شو كيعطيك الالوان، كيعطيك داكشي. الصراحة جيبوا الاستاذ يسقف عليك، يقول لك الا قديتي انت هذا تبارك الله عليك. ما غاديش يقدر يكتشف انه. نشوفوا هذا اللي وريتكم كبداية، هذا قديتو منه نيت، يعني على حساب ال prompt اللي كتعطيه انت. هذا ما فيهش الالوان بزاف، فيه شي 21 page. هذا فيه الطول طويل، ولكن ما طويل، ولكن ما ماشي فيه الوان كذا، فيه الامور مبريزونتيا فيه. ها هي 21 page، شوف هذاك شحال فيه. هذا 1 2 3 4 شي 10 هاد les pages، ولكن هذا كيبان احسن من هذا صراحة في ال présentation كيفاش غتقدمو كيفاش هذا. اولا شنو غدير؟ غدير télécharger PDF. غادي يمكن له يعطيك انا télécharger PDF، ولكن الا مبغاش يخدم لك كدير هاد اللعيبة هكا وكدير télécharger for HTML، كيتفتح لك هنا، كتفتحو في page اخرى. contrôle P، contrôle P كيعطيك هادي هي اللي ولا P plus Windows ال Mac اللي عنده زعما ال Mac، ال Windows contrôle P. ها انت ساهله، حيت كدير لك fiche PDF، ها هي ساهله الصراحة. مالا اسمحوا لي الاخوان، انا نعاودها على قبلكم. اولا عندكم عطاكم HTML، ها هو الصراحة داكشي واعر تبارك الله عليه. قلنا كنجيو لهنا كنديرو télécharger HTML، كيفتح لنا في المتصفح، كيفتح لنا بحال هكا، بحال داير الموقع ديالك، بحال هذا الموقع ديالك اللي كنتي باغي تقدم موقع غتقدو بحال هكا. ولكن غتجي انت غدير contrôle، هي contrôle P، P ماشي B، P P. الا كان عندك ال Windows، كان عندك ال Mac دير Windows P، دير enregistrer، ها هي fichier PDF، غتراعي واش PDF، ها انت غتسميها هي مسميه la résistance électrique، داكشي اللي بغينا. غدير enregistrer، غتجي ها هو عندك هي enregistrer، هي résistance PDF، ها هي الاخوان، ها هي ولات PDF ديالنا، ها هي ولات PDF هنايا. ها هي la résistance électrique. شوف حال هو R كتساوي I sur t longue كدا. داكشي الصراحة الأمور مضبوطة على البوط. متنساوش تقول لنا هذا 7 فيه 7. شتي هذاك قديتهم بحالو، الا بغيت زعما تطور ولا شي حاجة راه تقدر تقول له عطيها لي. فهمتيني، راه فهمتيني على حساب ال prompt ديالك، ولكن الأحسن بغيتيها هي. يمكن لك تبدل هذا ال nom، هذا ساهل، تمشي لل PDF وتبدل هذا، دير ال nom ديالك ودير ال nom ديال صاحبك، دير كلشي ديالك كدا، امور ساهله الصراحه. présentation واعره. ودابا غنوريكم شنو ال présentation اللي جاية في الفيديو الجاي، الا كنت غنديرو ان شاء الله، ما كنتش غنديرو راه ما غنديروش. غنجي لهنايا انايا présentation ديال هاهي بحال هاد ال présentation. غيكونوا هنا الصفحات صفحات صفحات صفحات. هادي ديال ال résistance وهي عطاتني المقاومة الفرنسيه. المهم شوفوا شحال من مره درت فيديو وشحال من مرة هذا باش قديت لكم هاد الفيديو هذا. راه تعب بحال هكا دير présentation بحال هكا تجي واعرة صراحه. هادي حتى هي دير الصور وداكشي، الامور ديالك. بغيتوها قولوها لي في commentaire. وتبارك الله عليكم الاخوان.